اهلا بيكم في حلقة جديدة من العالم في مطبخك. ومن النهاردة مفيش اكل برا، معاكم جمال سالم ومراته ثانية. هاي بيبي. I'm good. How are you? النهاردة هنعمل صينية مكرونة باللحمة المفرومة في الفرن على طريقة العالم في مطبخك، فيها كريمة. يلا بينا نشوف الطريقة. And for those who don't speak Arabic, Sanya, Me. Just check below the video in the description for the recipe and ingredients for this creamy, beefy, baked pasta. ايوه يا جماعة، النهاردة هنعمل زي ما انتم شايفين القمراية العسلية اللي انتم شايفينها في الصورة دي، مكرونة باللحمة المفرومة والكريمة في النص، وعليها من فوق مش عارف عليها ايه. يلا بينا نشوف الطريقة. عندنا هنا معلقتين زيت زيتون او زيت عادي في حلة، ونص كيلو لحمة مفرومة. هنبدأ نشوح اللحمة دي، طبعا التشويح العادي اللي احنا عارفينه، وهنزود شوية ملح وفلفل. طبعا الملح والفلفل هيكون معانا على الخطوات كلها. هنبدأ ان احنا نتبل خطوة خطوة يعني. طبعا ده كان عندنا how much salt and pepper you think? Like To taste, it's probably about a teaspoon each, but على حسب رغبتكم يعني. احنا هنا بعد ما تشوحت اللحمة عندنا بصلاية كبيرة متقطعة مكعبات، اي بصل احمر، بصل عادي، وهنزود فلفل وملح تاني، وهنبدأ نقلب لغاية ما نكمل تشويح اللحمة مع البصل. دلوقتي عندنا في فصين توم مهروسين وبصل، بودرة البصل ناشف، واللي هنا كان اللي هو الريحان او الاوريجانو. oregano and thyme. اوريجانو وزعتر، اللي هو ريحان وزعتر. You can use dried if you don't have fresh. لو ما عندكوش اخضر، استخدموا اللي هو الناشف يعني. فطبعا بعد ما اللحمه اتعصجت مع الفلفل والملح والبصل، هنزود عصير الطماطم. طبعا لو عندكم طماطم فريش شغال، طماطم زي دي شغال، صلصه شغال، كله شغال عم الحاج. هنزود شويه ميه، وهنزود تاني فلفل اسمر وملح. اهم حاجه ما نعقدش الامور يعني. الاكل على فكره طلع سهل جدا، والطبخ طلع سهل جدا يعني، بس الواحد ما كانش واخد باله. هنا هنزود سكر، كان 1 سبون، معلقه شاي سكر هنضيفها على الخلطه دي. وعندنا هنا نزلنا بقى زي ما قلت الزعتر والريحان. لو مش فريش ممكن نستخدم الناشف، مفيش مشكله. طبعا هنسيب ده يستوي شويه. على ما يستوي هنعمل الكريمه بتاعتنا. عندنا هنا في كريم وميلك. It's a cream and mascarpone, but you can use cream cheese. كريم هنا اللي هو كريم وماسكربون تشيز. لو مش موجوده ممكن نستخدم الجبنه الكريمه العاديه، اهم حاجه ما تكونش حادقه قوي. عندنا هنا برضو في كان في برمجان تشيز، اللي هو البارميزان بنسميها تقريبا. هنخلطها مع الكريمه دي. وهنا كان عندنا بقدونس. Green onion you can use too. بقدونس متخرط او بصل اخضر عادي، بس ده كان بقدونس. وزودنا ملح وفلفل، وكان جارليك باودر، اللي هو الثوم البودرة. وكان في دلوقتي حاطين اللي هو النutmeg، اللي هو جوز الهند. جوز الطيبة. هند مين يا عم الحاج؟ You can use any cheese too, by the way. وممكن تستخدموا اي جبنه، مش مهم برمجان يعني. ممكن تكون جبنه تشيدر، اي حاجه تكون حادقه، جبنه الرومي شغال عادي. هنا بعد ما اللحمه استوت واتعصجت واستوت في الصلصه، هنشيل الحاجات اللي حطيناها، اللي هو الزعتر والريحان. هنبدا بقى جبنا المكرونه المسلوقه دي. مكرونه مسلوقه كان كميه how big was the amount of that? It's about 4 cups of cooked pasta. It was one package, so whatever cup is in it. كيس اللي هو كيس 500 جرام تقريبا. كيس المكرونه طبعا سلقناه من نص سلقه. وهنا حطينا اللي هو اول لير، وهنخلطه مع اللحمه. وضفنا شويه ميه من ميه السلق يعني. الميه اللي في الكوبايه السوداء دي من سلق المكرونه. It's a secret to all pasta. اخدنا منها جزء. طبعا سر من الطلاينه، بيعملوا كده بعد ما يسلقوا الباستا، يخلوا جزء على جنب يضيفوا بيه المكرونه، بيخليها اللي هو ما تعجنش في بعضها يعني. طبعا بعد ما عملنا اول كده طابق، هنحط بقى الكريمه اللي احنا عملناها دي، اللي كانت في الخطوه اللي قبل كده، هنوزعها بشكل كويس في النص. وبعدين هنبدا نخلط الجزء التاني من الباستا، المكرونه نخلطه، وبعدين هنحطه على الوش. فطبعا عشان نستفاد بكل حاجه موجوده في بتاع البلاستيك اللي معانا دي، هنخلط كل حاجه مع الجبنه اللي كانت فاضله. هنزود اللحمه هناك، وهنبدا نخلط كل ده، ونزود ميه كمان مره تانية. دي ميه من ميه السلق،
دوت من اسرار عمل المكرونه. هنبدا نحط الحاجات دي كلها على الوش. واللي عندنا في الطبق الصغير دوت كان بريد كرامز اللي هو بقسماط وجبنه بارميجان. زي ما قلنا لو مفيش بارميجان ممكن تستخدموا جبنه رومي او جبنه تشيدر or even just breadcrumbs. او مفيش جبنه خالص ممكن تستخدموا بقسماط بس. الجبنه مش ضروري يعني اختياري، هيبقى طعمها لذيذ برضه. Preheat oven. طبعا الفرن لازم يكون على درجه حراره 200 اللي هو تقريبا درجه حراره 400 400 right about 400 400 yeah. حوالي 400 تقريبا الفرن يكون جاهز. حطها في الفرن for how long؟ About like 30-40 minutes. You want it to start golden on top and bubble. بتخلوها لغايه تقريبا نص ساعه على 40 دقيقه. جربوها وان شاء الله تعجبكم. شكرا على المشاهده، وما تنسوش زي كل مره تشتركوا وتشيروا وتزمروا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.